والله هذا والله. مساك الله بالخير يا ابو عبد الله. الله يمسيك برضه والعافية. مرحبا والله. مرحبا حامد. مرحبا يا ابو قيس. شلونك طال عمرك؟ الله يسلمك خير. الله يعافيك ويسلمك. شلون الجو عندكم؟ والله على احسن ما يكون يا ابو عبد الله. ما ناقصنا الا شوفتك انا. الله يطول بعمرك ويسلمك. وياك الله يعافيك ويسلمك. بمسي عليك وعلى المستمعين بالخير، ومسي على اخوي السائل ناصر بن محمد القحطاني اللي صار فيكم من ساعة، وقال له صح الله لسانه اللي قالها. الله يصح لسان الجميع ان شاء الله اللي شاركونا طال عمرك. امين يا رب. عندي مشاركة صغيرة ما ادري اذا مسموح ولا. تفضل حبيبي. ليش مش يعني عش... يا طال عمرك. لا عادي. اقول دخلنا عالم الحب وشقاه من اوسع الابواب، صافينا بحلو ومر والفرقة هي الجان، تعهدنا نصون الحب يوم ان القلوب احباب، وحلفنا ما حد ينسى ولا يقسى على الثاني. تفرقنا على لا شيء ما ادري وش هي الاسباب، وانا حاولت احل المشكلة لكن ممداني ظروفك شلتها عامين غبت وكل بوها صعاب، وظروفي يوم شانت بعتني ما تبعاني حبيبي، كلنا نمشي على درب الفراق أتعاب، دخيلك خلنا نرجع حبايب والعمر فاني، أنا ما بي حقوقي منك لو أن الحقوق غياب، وهجر منك عذبني وتعبني وعناني، ما خبر أني رضيت أشكيك يغض الناس والأقراب، وأشوفك أنك بهجرك وعصيانك تحداني، وربي لو أبي غيرك حبايب أو ربع وأصحاب رمشة عين بس يجوني واحد ورا الثاني، لكن القلب الاكتاق وعليك من المحبة ذاب، ولك العين الحزينة غرقت بالدمعة، لو جاني تعبت أكتم همومي مشتكي، بس الزمن غلاب نثر همي على بيض الورق أشعار وغاني، يحسون البشر فيني لكن الصادق الكذاب، ما عمره حس بإحساسي ولا جاني دراني، أكذب كل شيء في الزمن يدعى غرام أحباب، مدام الصدق نادر والغدر والكذب مجاني، أنا سويت لك شيء ما تحلم به بدون حساب، ولكن أنت ما سويت لي حاجة علشان يا غالي، ما بي أعاتبك لو أن العتاب عتاب، أخاف أجرح فؤادك بالكلام وخابر لساني، مصيرك لغزتك هموم كسراب تقود أسراب، تعود لي تدور لي لكن ما ظن تلقاني، جزاك الله خير ورايتك بيضاء وصك الباب، مدامك ناوي تفارق وتتركني وتنساني، وأنا ببقى على هالدرب ناطر رجعة الغياب، وبدور في وجيه التايهين أشباه بالعاني، عسى يلقى شبيه اللي يسلي خاطر من صاد، ما دورته ولقيته ودورني ولقاني، وأنا وياك ما أظن أن صافة دام راسي شاب، وأنا توي شباب وفي نهاية عقدي الثاني، صحيح أن دخلنا الحب، صحيح أن دخلنا حبنا من أوسع الأبواب، ولكن ما تفرقنا ولا أدري من هو الجاني. سلامك. صح على لسانك يا ابن غيدة. صح الله بدنك يا عبد الله. شكرا لك على هذا النص الجميل، وترجع بالسلامة ان شاء الله حبيبي. ناخذ